ربنا بيدبر لك شؤونك من بعيد أوي، والقرش اللي مكتوب لك هيجيلك، وهيسخر لك واحد هيشغلك في شركته. الواحد ده بيفحت في الصخر بقاله 40 سنة وكبر وبقى رجل أعمال وفتح شركة واثنين وثلاثة، عشان في الآخر تروح انت تعمل معاه انترفيو وتشتغل ورزقك يوصل لك عن طريق ايديه ويوسع عليك. وهيجي لك مكالمة تليفون يبعت لك فيها ربنا رزق السنة في مكالمة تليفون واحدة. وربنا سبحانه وتعالى إذا أراد انك تشرب بق مية مفيش حد في الدنيا ياخد منك البق ده. لو أراد انك انت تاكل حبة قمح والله لا تجيلك من آخر الدنيا. وما من دابة إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. المخزن اللي هيجيلك منه الحبة، الأرض اللي هيجيلك منه الثمرة، مخلوقة عشانك انت. تفحت انت في الصخر في اتجاه يجيلك منه رزق، وبعدين يجيلك رزق كبير عشان انت صاحب مجهود وتعبت من مكان تاني ممكن تكون ما تعبتش فيه، لأن ربنا معك يسمع ويرى.